اخوان، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مبروك واشركم، الله يدخل عليكم هذا الشهر ديال رمضان بالصحه والعافيه. السلام عليكم. اليوم دار جديد ان شاء الله، كما كتشوفوا في العنوان، دوره تكوينيه حول لوحات التحكم من الصفر الى الاحتراف. يعني غنديروا واحد المجموعه ديال الفيديوهات اللي غتكونوا متتاليه ديال لي زارموار، لوحات التحكم، لوحات التحكم اولا لي زارموار. هاد لي زارموار ولا هاد لوحات التحكم مناش يتكونوا؟ لي زاكسيسوار اللي كيتكونوا منهم، بار اكزومبل ديجونكتور موتور، رولي تيرميك، كونتاكتور، اوكسيليير، طامبوريزي او طرافي، طامبوريزي او روبو. هاد المجموعه كامله خصنا نعرفوا كيفاش كتكون، يعني من الداخل ديالها. ملي كنقولوا رولي طامبوريزي خصنا نعرفوا كيفاش كيخدم. السميه ديالو عرفناها، رولي طامبوريزي، يعني شي حاجه كتخدم بالوقت، وكان خصنا نعرفوا كيفاش كتخدم. يعني اي حاجه الا عرفناها كيفاش كتخدم من المنبع ديالها، لا الشيمه ديالها من الداخل، غنعرفوا كيفاش نخدموا بها، غتسهل علينا الخدمه. الا بغينا نخدموا حنايا لوحات التحكم، دابا نخدموهم، نتعلموا نخدموهم، غنتكونوا فيهم بهذا المفهوم، غنتكونوا فيهم. الا بغينا نعرفوا كيفاش نخدموا، خاصنا نعرفوا لي زاكسيسوار اللي كنخدموا بهم، خاصنا نعرفوا كيفاش كيخدموا باش يسهلوا علينا المأموريه ونخدموا بهم مزيان. باغ اكزومبل ناخذوا مثال ديال ارموار، يعني لي زاكسيسوار اللي كاينين في ارموار كيفاش غادي نخدموها. باغ اكزومبل هنايا ارموار هذه هي كيف ما كتشوفوا، هادو هما لي لامب ديال السيناليزاسيون. يعني اشنو لي لامب ديال السيناليزاسيون؟ شنو كدير ليا؟ كتخبرني. اشنو كدير؟ كتخبرني. يعني ملي كنجي انايا كنت مخدم واحد لي موتور مخدمهم، يعني فونكسيون ديالو في ليطا مارش، ملي كنجي كندير واحد المراقبه باش بهاد لي لومب ديال السيناليزاسيون. مثلا هذه شعله، الموتور الاولاني راه خدام، الموتور الثاني راه خدام، شاعل ليا الخضرات، يعني راه في ليطا مارش. هنا طالع ليا لي كويد ديال لامبير، سوا ديال الكورون سوا ديال لاتونسيون، كنخدمهم كيما بغيت، سوا ديال الفريكونس نقدر نخدمهم كاملين نقدر نديرهم في هاد لوحات التحكم. هنايا لامب هنايا حمراء طافيه، يعني راه ما كاينش ديفو، يعني الموتور الاولاني والثاني راه خدامين، يعني في ليطا ديال المارش. يعني ملي كنجي اني بالعين المجرده كنعرف شنو واقع في لي زارموار. نعطي واحد المثال اخر، فوطو اخرى ديال ارموار، ونعرفوا عاد نبداو ندخلوا شويه بشويه باش نعرفوا كل حاجه وكيفاش نخدموا بها. هنا ارموار، لي ديجونكتور، لي كونتاكتور، ارموار عاديه. ولكن هاد لي كومبوزون اللي كنشوفوا فيهم الا ما عرفناش نخدموهم، كل واحد عرفنا لونطري ديالو والسورتي ديالو والفونكسيون ديالو من الداخل، ما يمكنش لينا غادي نخدموا حنا ارموار، ما يمكنش نخدموه نهائيا. لا، من الاحسن اي حاجه بغيتي تخدمها تعرفها من المنبع ديالها كيفاش خدامه. الا ما عرفتيش من المنبع ديالها كيفاش خدامه من الداخل ديالها، راه ما يمكنش لك تزيد قدام. ولهذا اي واحد شاف هذا الفيديو تيهمك الامر انك دير واحد دوره تكوينيه في لوحات التحكم من الاول حتى الاخر. ملي تنقول لك من الصفر حتى الاحتراف، ما كنكونش غير عشوائيه، تنقولها وانا متاكد منها، من الصفر حتى الاحتراف. الا كنت مهتم بالامر وبغيتي تتعلم، ما عليك الا تنخرط معنا في لاشين، تفعل زر الجرس اللي يصلك كل جديد. واي حاجه ما تفهموش تركوا ليها في التعليقات ان شاء الله باش نقدروا نجاوبوا عليها ونزيدوا لقدام. دابا غندخلوا لي زاكسيسوار غندخلوا ليهم ونشرحوهم واحد واحد. اول اكسسوار غندخلوا به وهو الرولي تيرميك. الرولي تيرميك، علاش بديت بالرولي تيرميك؟ يعني لوحات التحكم تنديروا عليه واحد الكارديان شنو هو؟ يعني حارس كي يشوف ليا الكره ولا طونسيون، كي بروتيجي ليا الدائره الكهربائيه. باغ اكزومبل في المنازل ديالنا شكون كنديروا ديجونكتور ديفيرونسييل باش يبروتيجي لينا الدائرات الكهربائيه. حتى في لوحات التحكم تنديروا رولي تيرميك. اول حاجه بديت برولي تيرميك، يعني الكارديان ديال هذيك لارموار
الحريز ديالو. واخا نشوفوا هاد الرولي تيرميك مناش كيتكون. كما كنشوفوا هنايا ريغلاج هذا ديال الكره نطلعوا ولا نهبطوا على حساب انا شحال بغيت ديال الكره. هنايا دو بوطون في ستوب. هادو هما كنتيستيو بهم. هادي نكليكي واش خدام ولا ما خدامش. ملي كنبدا نجرب فيه بلا باريت ميزير. هنايا عندو دو كونتاكت هنايا 95 96. هاد الارقام واخا تغير السميه شنو داروا ولا انجيليك ولا اي حاجه، هاد لي بورن راه عندهم ميم نفس السميات ونفس الارقام. هنايا 95 96 نورمالمون كلوز. هنايا 97 98 نورمالمون اوبن. غنشرحوا هاد لي بورن. هادو هما ديال النحاس ديال الكويفر، يعني 3 ديال لي بورن. هادو هما ديالاش ديال 3 فاز. هذا هو لونطري، هذا هو السورسي. تي 2 تي 1 2 تي 4 تي 2 6 تي 2. يعني لونطري تي 1 وهذه هي تي 2. تي 1 تي 2 تي 3 تي 4 تي 5 تي 6. لونطري والسورسي غنشرحهم كل واحد على حده. الوغ واخا نجيو لهنايا رولي تيرميك على هذا الشكل. هنايا 3 ديال الميطال ديال الكويفر، يعني هنايا لونطري ديال لي فاز. شحال من فاز؟ 3 فاز. 3 لونطري ديالهم. السورسي ديالهم هذا السورسي ديال لي فاز 3 فاز على هذا الشكل. هاد الربعه ها هما تا هما هنايا. عندك هنايا ريغلاج ديال الكره الكتريك. واخا غنجيو لهنايا وغنشرحوا هاد لي بورن كاملين. عندك هنايا 3 فاز لونطري والسورسي ما كاينش مشكل، ولكن خاصنا نعرفوا هذا الرولي تيرميك من الداخل ديالو كيفاش كيخدم. هنايا قلنا 97 98 نورمالمون اوبن. هنا نورمالمون كلوز. هاكا هنايا كلوز هنا اوبن. بمعنى هذه فليطه انيسيال مسدوده، هذه بوبين. هذه فليطه انيسيال مفتوحه على هذا الشكل. علاش هذه مفتوحه هذه مسدوده وهذه مفتوحه؟ غنشرحوها. واخا نورمالمون كلوز هذه هي نورمالمون اوبن. هذه فاش كنستعملوها، هذه فين كنستعملوها. هذه بوبين وحده. رولي تيرميك هادو هما راه بوبين وحده بجوجات لي مع بعضياتهم. بوبين وحده على هذا الشكل، وحده مفتوحه وحده مسدوده على هذا الشكل. هذه راه بوبين وحده. هذه اش قلنا فيها؟ هذه 95 96 وهذه 97 98. هذه فين كنخدموها؟ بحال دي جونكتور ديفيرونسي. دير جونكتور ديفيرونسييل. البوطون كنكليكيو عليها، يعني تنعطيو الكره الكتريك، ولا ملي تقطع لنا الكره الكتريك، يعني كدير لنا مرور ديال التيار الكهربائي. هاد لي بورن فين كنستعملوه في الكوموند. هاد الرولي تيرميك تنقسمو لدو بارتي كوموند وبارتي بويسونس. الكوموند هي اللي كتسمح للبويسونس دوز. الا ما كانتش خدامه الكوموند راه امبوسيبل البويسونس غادي تخدم. يعني هذه فاش كنستعملوها في كوموند. هاد نورمالمون كلوز فين غنديوها؟ 95 96. هذه هي فين كنديوها البوطون مارش اللي كنستعملوه حنايا. البوطون مارش، عفوا ماشي بوطون مارش، بوطون ار اللي كنقاطعوا به. ومن بعد كنديوها المارش، من بعد كونتاكتور الى غير ذلك. ملي كنكمل واحد لاشينا ديالي، يعني هاد 95 96 يعني هو الدخله ديال لافاز. هنايا هذا هو لونطري ديال الفاز، هذا اونطري ديال لافاز. هنا السورسي ديال الفاز. ومن بعد كنديه لاشيما ديالي، شيما ديال الكوموند اللي كنتحكم فيها انا في هذاك المحرك. يعني هادو كنستعملوه في الكوموند. واخا هذه هي استعملتها في الكوموند، عطاتني مرور ديال التيار الكهربائي. هذه هي شنو غدير؟ هذه ديال الديفو. كيف ما شفنا في الصوره اللي سبقات لي لامب بالاحمر، هذه كنديو لو لامب ديال سينيليزاسيون ديال السينيليزاسيون ورمزوا ليها باس. فين غتمشي؟ غتمشي للنوتر بطبيعه الحال. يعني
الرولي تيرميك ملي تيكون خدام فونكسيون مارش خدام، يعني هذه راه مسدوده، هذه مفتوحه، الا وقع ليا واحد سيرشارج، وقع ليا واحد سيرشارج في هذاك الموتور، سخان، وقع فيه لي شالور، البوبينات ديالو ما بقاوش خدامين، وحده ما بقاش يعني وقع فيه واحد ديفو، وقع ليه واحد سيرشارج في المحرك. يعني اش غيدير رولي تيرميك؟ رولي تيرميك شنو هو الدور ديالو؟ رولي تيرميك وهو كيدير سيرشارج. شنو كيدير؟ بروتيجي سيرشارج، كاونتر سيرشارج. يعني اش غيدير؟ هذه ملي غتفتح اش غدير؟ هذه اللي غتسد، هذه تفتحات، هنا بوبين وحده، بوبين وحده هذه غتفتح وهذه غتسد على هذا الشكل. يعني شنو غدير؟ هذه غتفتح غتقطع عليا على الموتور الكتريك باش نحمي نبروتيجي الموتور الكتريك. اشنو غدير ليا 97 98 ملي غتخدم؟ غتشعل ليا لو لامب ديال سينيزاسيون بالاحمر روج. يعني ملي غنجي هنايا، ملي غنجي الارمور غتبان ليا بلا البوطونه الحمراء راها شاعله. يعني شنو ديريكتومون انايا تنفهم بلا هذاك الموتور وقع فيه واحد ديفو ورولي تيرميك دخل. يعني رولي تيرميك علاش دايرينو حنايا بحال كارديان، حمايه الاجهزه. رولي تيرميك بروتيجي لو موتور الكتريك كونتر سيرشارج. هذا هو الدور ديالو داخل الشيما الكتريك. قلنا هنايا فيه لي بورن 97 98 هذا هو ديال لومب ديال سيناليزاسيون ديال ديفو، 95 96 ديال لونطري والسورتي ديال الكورون الكتريك، يعني اللي كندير الشيما ديال الكوموند. هادو ديال الكوموند 3 فاز لونطري سورتي ديال البويسونس، تيتقسم ديال دو ايطاب، بارتي كوموند و بارتي بويسونس. يعني سهل ما كاينش فيه شي حاجه كثيره، ولكن الا فهمنا الحاجه من الداخل ديالها تنعرفوا كيفاش نخدموا بها. هاد الريغليج ديال الكورون حتى هو راه كنبدلو تنغير. باغ اكزومبل نعطيو مثال، موتور عادي موتور الكتريك على هاد الشكل 3 فاز تريفازي، دائما تريفازي. كيخدم ليا باغ اكزومبل ب 10 امبير، 10 امبير. واخا 10 امبير شحال غندير انا في رولي تيرميك؟ رولي تيرميك غنديرو على 11 اولا 12، اللي بغيت 11 اولا 12. غير ما نفوتش هاد 10 امبير، ما نفوتهاش بزاف، ماشي ندير 13 14 15. اولا عندي واحد القيمه كبيره عاد يقطع لي رولي تيرميك، ما يبقاش يبروتيجي في البلاصه. يعني ان فوا هو تيسيب هذاك الموتور الكتريك كيخدم ب 10، الا جات واحد سير شارج ولا هو تخلق واحد سير شارج في البوبين ديالو وطلع الكورون ل 11 غيقطع، لا يقطع ليا بالزربه. يعني تيفوت 10 غيقطع. ولكن الا درتو انا 15 درتو على 15 راه بزاف غيتحرق ليا الموتور الكتريك، ما يبقاش بروتيجي، ما غيحتاج الرولي تيرميك يقطع حتى الموتور الكتريك وغيتحرق ليا. واخا غادي نشوفوا هنايا علاش اغلبيه لي موتور كنستعملوا الرولي تيرميك. علاش بالضبط الرولي تيرميك؟ فونكسيون ديال السير شارج. علاش؟ واخا نعرفوا واحد الحاجه، اي موتور الكتريك اي موتور الكتريك 3 فاز، اي موتور الكتريك فليطا دو ديماراج ديالو كيحتاج واحد البيسونس كبيره باش يديمار باش يخدم. ناخذ باغ اكزومبل غير لا فواتير ملي كتبغي تخدم كتسمع واحد الصوت ديالها، خاصك تبقى تكسيري، خاصك تبقى دير شحال من حاجه. يعني الموتور كيسخون كيوجد راسو شحال من حاجه. يعني داك الكورون دو ديماراج تيطلع بزاف، تيحتاج واحد البيسونس كبيره، وبالتالي الكورون دو ديماراج ديالو كيطلع بزاف. يعني كيطلع حتى 1000 و 10 1000 و 10. يعني الا كان كيخدم هو ب 10 امبير ضربها في 10 شحال غتولي 100 امبير، غتولي 100 امبير اللي كتطلع. ولكن خاصنا نعرفوا ثاني لو طون ما تيفوتش 2 سكوند، ما تيفوتش 2 ثواني، ما تيفوتش 2 ثواني وتيرجع الماكسيموم ديالو العادي، ليطا عاديه كيرجع ل 10 امبير. واخا ملي غيطلع لي انا حتى 100، ملي غيطلع حتى 100 يعني شنو باش غنبروتيجي؟ الا بغيت ندير بحال هذاك الشيء اللي كنديرو في المنازل ديالنا، بغا ندير فيزيبل، بغا ندير ديجونكتور، ما يمكنش ليا.
هنايا 100. شحال خاصني ندير انا ديجونكتور؟ ندير 110 ديال الفيزيل، وديال ديجونكتور شحال خاصني ندير؟ خاصني ندير 200 ولا 160 ولا 140. هادي بزاف. هنايا الرولي تيرميك خدام 10 غندير ليه 11، يعني كتشوف واحد الفرق كبير. دير رولي تيرميك كيخدم ب 11، هنايا ديجونكتور تقدر ديرو حتى 140 امبير، يعني كنشوف واحد لامارج كبيره بزاف. هادشي علاش دارو الرولي تيرميك. الرولي تيرميك عندو واحد الميزه على لي ديجونكتور العاديين ديال الدار ولي فيزيبل. عندو واحد الميزه ديالو، واحد الميزه خاصه. يعني شنو كيدير؟ كاونتر سير شارج. ركزوا على المساله، كاونتر سير شارج يعني هذيك 2 سكوند اللي كيطلع فيها الكورون الماكسيموم فوا 10، اللي كيطلع فيها فوا 10، هاد الرولي تيرميك تيسيبورتيه. بمعنى شنو؟ في الداخل ديالو واحد البوبين ديال الديكلونشمون. يعني شنو كدير؟ كتسيبورتي. تتقول لي اش يقول لنا هذا الرولي تيرميك ملي كنحطو المعايير ديالو ملي كنصاوبوه اشنو حطينا؟ يعني اي كورون جا يجي كبر من هذاك اللي عنده. اي كورون جا يعني كل رولي تيرميك عاوتاني وكنشوفوا شحال الكورون ماكسيمال اللي كنديروا ليه يقدر يسيبورتي. مثلا عطينا هذا هو 100، واخا يبقى 2 سكوند ما غاديش يتحرك، اشنو كنجيو الرولي تيرميك كنعطيوه 3 سكوند واخا يوصل هاد الكورون دو ديماراج فوا 10، يعني وصل حتى ل 100. 3 سكوند غيبقى مرتاح، هذيك البوبين ما غاديش تحرق. هاد البوبين نديروه على شكل فيل، يعني سلك. هاد السلك واخا يدوز فيه 100 امبير ما غاديش يتحرق، بغا يتحرق حتى ليه تيفوت 3 سكوند عادي يتحرق. الا فيها 3 سكوند غيتحرق. علاش غيتحرق؟ باش ما يخسرش لينا حنا الموتور الكتريك، باش هاد الرولي تيرميك يبروتيجي الموتور الكتريك. هادشي هو علاش كنديرو الرولي تيرميك سير شارج. بالضبط هاد السير شارج كنديروها نسبة على الكورون دو ديماراج. الكورون دو ديماراج يطلع بزاف، يعني شنو خاصنا نبروتيجيو الموتور من الكورون دو ديماراج. يعني الا بقى داك الكورون دو ديماراج الا بقى طالع بزاف وما قطعش ليا الرولي تيرميك، الموتور بالدور ديالو يقدر يوقع ليه التلف. هادشي علاش كنديرو الرولي تيرميك. الرولي تيرميك بصفه عامه اشنو كيدير؟ بروتيجي الموتور الكتريك كاونتر سير شارج. واخا دابا عرفنا الرولي تيرميك، غندوزو الاكسسوار الثاني غندوزو ليه حتى هو نشرحو، ونبقاو غادي نشرحو في حاجه تنشرحوهم كاملين باذن الله. واخا ثاني حاجه شنو هي؟ كونتاكتور. هذا الكونتاكتور تيكون لي مع الرولي تيرميك. كونتاكتور هنايا هذه اللي بالزرق، هذه البوبين ديالو تتاكسيتا كتدخل ملي كنبركو على الكوموند، هذه كتدخل تتاكسيتا يعني كتسمح لنا مرور التيار الكهربائي من لونطري للسورسي. هادو 3 فاز L1 L2 L3. لونطري ديالهم السورسي ديالهم 13 14 المانتيان. انا نشرحو لكم A1 A2، عندك A1 A2 13 14 هادو ديال الكوموند. اي حاجه خصني نفهمها نقسمها لجوج ديال البارتي ولا حتى 3 باش نفهمها مزيان. هنا هاد الكونتاكتور نقسموه لدو بارتي ديال البويسونس وبارتي ديال الكوموند. بمعنى على هاد الشكل الكونتاكتور عندك 3 فاز هما هادو لونطري ديالهم السورسي، هادو ما كاينش فيهم مشكل. على هاد الشكل تيكونوا هادي بوبين وحده على هاد الشكل، هادي 13 14 المانتيان. انا نشرحو لكم حتى هو الدور ديالو 13 14. بقات لينا الA1 والA2. قلنا الA1 والA2 13 14 نديروهم ديال الكوموند.
وهادوما 3 فاز ديال البويسونس، 3 فاز لونطري ديالهم السورتي ديالهم. هادي هي بوبين وحده، هادي اللي كنشوفوها كامله زرقاء، بوبين وحده. شحال فيها من دريجه هنا؟ وحده، جوج، ثلاثه، 4. على حساب هاد لي بون عندنا 4. هي هادي هنايا ملي غاي تيكسيت البوبين غيتسدو كاملين. واخا انت غيتسدو ملي غنعطي هنايا باغ اكزومبل واحد الشيما غنديرو على هاد الشكل، بوطون بوسوار عارض، بوطون بوسوار مارش على هاد الشكل. كونطاكتور هو هذا هو ها A2 هذا فاز نوتن. واخا ملي غنكليكيو على البوطون بوسوار، بوطون بوسوار شنو هو؟ بوطون بوسوار بحال نكاسه، بحال انتيريبتور اللي عندنا في الدار. بوطون بوسوار اش كيدير؟ تنكليكي عليه كيرجع، ملي كنكليكي عليه كيرجع، هذيك اللحظه كيرجع. اين فوا كنكليكي عليه الا بغيت الكره يبقى ديس خاصني نبقى نكليكي عليه. هو شنو الدور ديالو؟ كنكليكي عليه كيعطينا مرور ديال التيار الكهربائي وكيرجع. هذا هو الدور ديالو. علاش درنا هاد 13 14؟ هذا هو مانتيه شي حاجه لا ميموار مانتيه كنديرو عليه شكل ان باراليل مع البوطون بوسوار ديال المارش 13 14. اشنو كيدير لنا؟ هادرو ليه هاد المانتيه، هاد المانتيه كيشد لا ميموار. يعني ملي غنعطينا الكوموند غتخدم ليا هادي غتخدم، غتولي في ليطا مارش. يعني شنو غدير هاد البوبين؟ غتاكسيتا، غيتسدو هادوما كاملين 13 14 غتسد. هادي هي تفتحات، هادي هي كتبقى مسدوده. شنو كدير ليا؟ هي اللي كتبقى عاطي ليا تغذيه لهاد الكونطاكتور. يعني ملي كنحيد صبعي على البوطون بوسوار مارش 13 14 هو اللي كيعطينا الدور ديال البوطون بوسوار. يعني 13 14 المانتيل هو اللي كيسمح مرور التيار الكهربائي، وقال كيعطينا الكورون الكتريك من لونطري للسورسي باش يخدم لينا هاد البوبين. هذا هو الدور ديال 13 14. هذا هو الدور ديال المانشيه 13 14. الA1 والA2 هادو مال ديال الكوموند. الA1 كيجيها فاز من التسلسل ديال الشيما، والA2 راه كتمشي ديريكسيون نوتن. هنايا قلنا 3 ديال لي فاز لونطري ديالهم السورسي ديالهم 13 14 المانتير. وقلت يبقى ماكسيتي لينا البوبين ملي تنكليكي على البوطون بوسوار ديال المارش وكنحيد 13 14 هو اللي كيقوم بالدور ديال البوطون بوسوار. عندنا الA2 ديال الكوموند. ندوزو troisième اكسسوار في لوحة التحكم، وهو ديجونكتور موتور. ديجونكتور موتور اش كيدير حتى هو؟ نشوفوا شنو فيه هنايا. فيه 3 ديال لي فاز لونطري سورسي فقط، فيه ريغليج ديال الكورون الكتريك، وفيه اون اوف 2 بوطون، وحده كتعطينا مرور ديال التيار الكهربائي وحده كنقطع بها اوف تنقطع بها، و ستار يعني الكحله هذيك تنعطي الكورون الكتريك. يعني شنو غادي نشوفوا؟ هاد الديجونكتور موتور كيعطينا هو واحد البروجيكسيون، تعطينا واحد البروجيكسيون كيديرها راسو، يعني باش يكون فونكسيون، ونقدروا نتحكموا فيه مانييل. يعني نقدروا نتحكموا فيه، ما نقطعوه بنقطعو ولا نديماريو واحد الموتور كنتحكموا فيه مانييل. ولكن ملي كنخدم انا داك الموتور الكتريك وكنمشي، يعني هو تيقوم في واحد الفونكسيون ديال الحمايه، تيدير واحد الفونكسيون ديال الحمايه من ورايا. يعني ديجونكتور موتور اش كيدير؟ ديجونكتور موتور كيدير تيبروتيجي الموتور مناش كونتر سيرشارج وكوت سيركوي. يعني كيدير جوج الادوار. سيرشارج راه شرحناها، كوت سيركوي اشنو هي؟ كوت سيركوي التقاء فاز ولا فاز بنوتر ولا فاز مع ميزالاتير.
يعني التقاء ديال واحد جوج خيوط، واحد جوج ديال الاسلاك. هذا هو كويت سيركويت. والسيرشارج راه كيجينا واحد سيرشارج كبر، يعني تكون واحد سيرشارج في لاطونسيون ولا الكره، ولا تيوقع واحد الخلل في لي بوبين ديال الموتور. سيرشارج وكويت سيركويت. ديجا وقت الموتور قلنا تيدير دو فونكسيون، هو تيبروتيجي الموتور من كونتر سيرشارج وكونتر كويت سيركويت. واخا نشرحوه حتى هو هنايا لي بوبين ديالو كيفاش كيدير لداخل. عندنا 3 بوبين، عندنا 3 فاز، بوبين وحده على هذا الشكل، بوبين وحده على هذا الشكل،